كيف وضعت قوانين الكون وكيف عرفها الإنسان؟ الكون لم يكن كما هو الآن، ولم تكن هنالك أي معالم لنشوئه، ثم أتت آية الخلق ليظهر أمر الله، فكانت المعادلة الأولى انطلقت من الصفر النقطي، وبدأت بعدة أرقام تعد وتحصى لتشكل كل شيء، وظهرت كنقطة في العدم، وكل شيء بدأ أحدا أحدا ثم انفرد واندمج بغيره، فكان ثنائي. وبهذا الاندماج ظهرت أرقام تجاوزت الرقم واحد المنفرد، فكانت الأرقام الجوزية. وكان أولها 2، وبدأت تتضاعف الاندماجات الأحادية، وتوالى الضعف بالضعف، يقع بينهما فرد واحد، وكان كل رقم أحادي يمثل حلقة مغلقة، وباندماجه مع رقم أحادي آخر منفرد دمجت الحلقتان معا، فشكل الاندماج صلة ربط في نقطة واحدة، فكانت هذه أولى عمليات التجاوز الرقمي للرقم الأحادي، فكانت الأرقام المرتبطة بهذه النقاط آتية من أحاد قد تفرد ليندمج. تشبه هذه العملية ربط سلاسل حلقية متتالية، وبسبب التفرد الأول الذي لم يسبق له مثيل في العدم، اهتز العدم مترددا متمحورا حول نقطة التفرد، فحركته هذه النقطة، وبتحركه نسخت أفراد أخرى في العدم في نقطة واحدة متراتبة فوق بعضها البعض بأعداد أحادية لا تنتهي، وكان الاندماج الأول هو أول مراحل استقرار العدم. وحين استقر العدم بدأت ترجع الموجات الاهتزازية إلى ذات النقطة الأحادية، فأخذت تقسيمها بشدة فتنفرد وتندمج متراتبة فوق بعضها البعض، فشكلت أولى كتلة أحادية، وأولها أحادي وآخرها أحادي، والرابط بين أولها وآخرها جوزي تسلسلي. ومع انتهاء آخر موجة رجعية ترددية للعدم وتمركزها في نقطة الأحاد التي كانت سابقا عبارة عن صفر نقطي مستقر في ذاته مثل باقي نقاط العدم، بدأت مرحلة أخرى أثرت على المحيط النقطي للنقطة الأحادية بعملية تراكمية للموجات الترددية، فوجد ما يشبه المزج النقطي للنقطة الأحادية، وأصبحت تمثل قاعدة الانتشار الأحادي الأكبر بسبب تكرار نسخها الذاتي الترددي. أصبحت تتعاظم الموجات الترددية الأحادية النقطية شيئا فشيئا لتشكل الكتلة الرقمية الأحادية اللانهائية الأولى، مما أدى في آخر المطاف إلى حدوث انفطار أحادي أثر على جميع التراتبات النقطية الأحادية للعدم بشكل كامل. وليعد توازن النقطي للعدم أصبح لابد من وجود تردد أحادي مسنده الصفر النقطي العام لكل نقاط العدم، وهنا لم ينتهي العدم، ولكنه تحول بأكمله إلى الشكل الأحادي الكامل، وبدأت المادة بهذا الشكل تستند في تقويمها إلى الرقم الأحادي العام. هنا نكشف أن الخلق كله تم بواحد وأتم بواحد وأتى من واحد أحد قام بأمره وينتهي بأمره، وارتبط الوجود كله بوجوده، ولكن لم يرتبط وجوده بالوجود،
وهو الذي أقام العدم فاستقام له وحتى العدم لم يكن ليوجد من دونه، وذلك لأن الصفر النقطي والذي هو مركز العدم يأتي دون الآحاد في المنزلة. فلو قارنا وجود الأرقام الأحادية بوجود الصفر المطلق لوجدنا أنه لا وجود للصفر المطلق دون وجود آحاد مطلق لا نهائي، فالصفر يتبع الآحاد في كل منازله. قدمنا لكم هذه المعلومات والمقارنات الحصرية لتكن خير دليل علمي ترشدكم إلى الوحدانية التامة لله تعالى. واعلموا أن الله لا يفرق خلقه بل يجمعهم إليه وحده، وأن التراتب الأحادي والتسلسل الزوجي الرقمي أساس أولي تستند إليه جميع المعادلات للكون المرئي وغير المرئي. إن التأمل في الكون والخلق أمر ضروري لفهم طبيعة الوجود بأكمله، وفيه فوائد كثيرة تتمثل في كشف ألغازه ودراسة ظواهره والتفكر في خلق الله. والكون بجميع مكوناته المادية وغير المادية يحتوي على مؤشرات وجودية موحدة نهائية مطلقة تثبت الوجود الإلهي، والقوام الكوني جميعه يتجه نحو وجه واحد ووجهة واحدة ترتبط جميع مكوناته ببعضها البعض مكونة نظاما كونيا متناسق البناء متجانسا مترابطا متين المنشأ والبناء لا تفاوت فيه أبدا. سنكمل بحثنا في الفيديوهات القادمة لتتضح الصورة أكثر فأكثر أمام جميع المشاهدين والباحثين والمشتركين لدينا. ننتظر دعمكم ونتشرف بوجودكم ونسعى دائما إلى تقديم الأفضل لكم.